صباح الخير. في مثل هذه الأيام قبل 42 سنة تأسست قوات الأمم المتحدة في جنوب لبنان بعد عدوان إسرائيلي في العام 1978. آنذاك صدر القرار 425 الذي ينص على انسحاب العدو الإسرائيلي من لبنان، لكن الاحتلال استمر 22 عاماً إلى حين حرر اللبنانيون معظم أرضهم واندحر العدو في 25 أيار من العام 2000. هذا التاريخ الذي أصبح عيداً رسمياً للبنان تحت اسم عيد المقاومة والتحرير. على مدى 42 سنة امتلأ أرشيف قوات الأمم المتحدة في لبنان بمحاضر توثيق الانتهاكات الإسرائيلية للقرارات الدولية وللسيادة اللبنانية في مقابل احترام لبنان للشرعية الدولية وتأكيد تمسكه بمرجعية الأمم المتحدة وبدور قواتها في لبنان. وجودكم هنا ليس بإرادة دولية فقط، وإنما برغبة لبنانية أيضاً، وباحتضان من أبناء هذا الجنوب الصامدين. نحن متمسكون بتطبيق القرار 1701 وندعو الأمم المتحدة إلى فرض التزام هذا القرار على العدو الإسرائيلي الذي يضرب عرض الحائط القرارات الدولية ولا يلتزم تطبيق القرار 1701، ويخترق السيادة اللبنانية برا وبحرا وجوا، ويهدد ويتوعد لبنان ويجاهر أمام العالم بممارساته العدائية، ويوحي للرأي العام العالمي أنه أقوى من الأمم المتحدة ومن مجلس الأمن وقراراته. من هنا، من مقر قوات اليونيفيل، أتوجه بنداء إلى العالم ليفرض على العدو الإسرائيلي تطبيق قرار الأمم المتحدة الرقم 1701 والانسحاب من الأراضي والمياه اللبنانية المحتلة، لأن استمرار هذا الاحتلال برا وبحرا يمنع تثبيت الاستقرار. هنا في الناقورة هذه 1850 متر مربع هي لنا، هي أرض لبنانية ومقابلها في البحر مياه لبنانية، وهناك في مناطق أخرى ما تزال توجد أراضٍ تحت الاحتلال، ونحن لن نتنازل عن حبة تراب من وطننا. إن لبنان متمسك بتطبيق القرار 1701 وبدور قوات الأمم المتحدة والمحافظة على وكالتها وعديدها دون أي تعديل، لأن الحاجة إليها ما تزال ضرورية وملحة في ظل محاولات العدو الإسرائيلي المتواصلة لزعزعة الاستقرار في جنوب لبنان وانتهاكاته المستمرة للسيادة اللبنانية برا بحرا وجوا. كما أؤكد على أهمية أن تستمر قوات اليونيفيل بالتنسيق والتعاون الوثيق مع الجيش اللبناني منعا لأي التباس، وبما يسهل من مهمة قوات اليونيفيل ويعزز الثقة مع أبناء الجنوب. إنني أغتنم مناسبة مرور 42 عاماً على تأسيس قوات الأمم المتحدة لأتوجه بتحية شكر وامتنان إلى جميع الضباط والرتباء والجنود الذين خدموا ويخدمون في لبنان منذ العام 1978، إلى الذين ما زالوا أحياء، وإلى الشهداء الذين سقطوا في أداء رسالتهم الإنسانية، وإلى الذين رحلوا عن هذه الدنيا. أبناء الجنوب الطيبون يحفظون لكم وقوفكم إلى جانبهم، هم الذين دفعوا غالياً ثمن الاحتلال الإسرائيلي واعتداءاته. إن لبنان يعرب عن امتنانه الشديد للدول الصديقة التي تساهم في عديد اليونيفيل والتي تجسد التزامها بقيم السلام التي كرسها ميثاق الأمم المتحدة. كما أني أعرب عن تقديري للجهود التي يبذلها
المتحدة السيد أنطونيو غوتريتش لوقوفه الدائم إلى جانب لبنان ومساعدته على تجاوز التحديات التي تواجهه. من هذا المكان أتوجه بالتحية إلى جنرال ديل كول وقيادة وضباط وجنود قوات الأمم المتحدة العاملة في لبنان. أنا هنا اليوم لأشد على أيديكم، أنتم الذين تعيشون بعيداً عن أوطانكم وعائلاتكم وتحملون مسؤولية حماية القرارات الدولية وتتعرضون لضغط كبير من جانب العدو الإسرائيلي الذي يتحدى دوركم ويعرقل مهمتكم. أنتم هنا في لبنان يحتضنكم اللبنانيون أبناء الجنوب الطيبون الشرفاء ويحترمون وجودكم ويحفظون لكم تضحياتكم، فدماء شهداء اليونيفيل اختلطت مرارا مع دماء الشهداء اللبنانيين في الجنوب البطل، ومجزرة قانا مثال للتاريخ. تحية لكم من لبنان الذي يحترم دوركم ويقدر جهودكم. عشتم وعاش لبنان.